ومن أفضل ما قيل في شهر رمضان أنه الفرصة التي أتاحها الله لأمة الإسلام كي تظهر إسلامها. أمة الإسلام هنا أي أمة الإجابة، فكما أشرت من قبل كل من على الأرض من بعد بعثة محمد صلى الله عليه وسلم هم من أمة محمد، وهم قسمان: أمة الإجابة الذين استجابوا لله وللرسول، وأمة الدعوة وهي من لم يستجب بعد، وكل من لم يستجب بعد فهو مستهدف بالدعوة. الشعراوي يقول إن شهر رمضان الكريم هو فرصة لأمة الإسلام كي تظهر إسلامها، ويشرح الأمر من خلال الآية الكريمة: ربنا ولا تجعلنا فتنة للذين كفروا، قائلا إن غير المسلمين هم أدرى بالمسلمين في بلادهم، أي في بلاد المسلمين. يؤكد هذا ويكرره، وهذا منطقي، لأنهم هم من وضعوا نظام الحياة في بلاد المسلمين أي في بلاد أمة الإجابة، وهم من عينوا عليهم معظم حكامهم ليكونوا جباة للمال من ديار المسلمين إلى غير ديار المسلمين، وليكونوا حراسا يحرسون مصالح هذه القوى الكبرى من غير المسلمين على حساب المسلمين. ويقول الشعراوي إن غير المسلمين أكثر اطلاعا على أحوال المسلمين في بلادهم أي في بلاد غير المسلمين، يعني إن المطلع على أحوالك في دارك سيكون أكثر اطلاعا على أحوالك إذا أصبحت في داره، وهذا أيضا أمر منطقي. ويشير الشعراوي إلى أن حال المسلمين في بلادهم لا يسر، وغير المسلمين يعرفون ذلك. يكفي أنهم راضخون لكل هذا الاستبداد الذي يتعرضون له آناء الليل وأطراف النهار، والذي يتعارض مع الإسلام في أصله وفي جذره وفي مفاهيمه وفي عباداته وفي شعائره وفي كل ما يتعلق به. فإذا ما انتقل المسلمون إلى بلاد غير المسلمين فالأمر أسوأ، ذلك أنهم يجارون غير المسلمين في كل ما يفعلون، بل وأحيانا يزايدون عليهم. ولهذا يتطاول غير المسلمين على نبي الإسلام وعلى القرآن وعلى شعائر الإسلام عموما، لأنهم يعرفون أن نهاية ما سيفعله المسلمون في بلادهم أي في بلاد المسلمين هو بعض الألفاظ وبعض العبارات الرنانة التي لا تساوي شيئا والتي لن تفضي إلى شيء، هو قول بلا عمل. ويعرفون أن المسلمين في بلادهم هم أسوأ مثال يمكن أن يطرح للإسلام، وحسبك هذه الجماعات التي خرجت في الظاهر فارة بدينها من الاستبداد، ثم إنها تأتي من الاستبداد ومن الفساد في ديار غير المسلمين بأكثر مما تقول إنها خرجت من بلادها فرارا منه. هذا هو الواقع طوال الوقت حتى يأتي رمضان، لتكون الفرصة لأمة الإسلام كي تظهر أحسن ما في الإسلام، أو قل لكي تظهر حقيقته التي لا تعمل بها والتي تخفيها عن الناس، فتتحمل بهذا وزرا عظيما طوال الوقت ومعظم العام. تذكروا أن دعوة يوسف عليه السلام كانت في معظمها سلوكا، وأن الفعل أكثر تأثيرا في النفوس من القول مهما كثر القول ومهما قل الفعل.